السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالي برانسيس صالون باي امين. اليوم جينا في فيديو جديد غادي نكملوا على الفيديو الاول. غادي نهضروا على بزاف ديال لي فون دو تان اللي غيكونوا حنان على الجيل كيف ما كنقول لكم ديما. لي فون دو تان ديال ولاد الشعب دابا خلينا من داكشي ديال لي فون دو تان ديال لوكس وداكشي كامل بالنسبه للناس اللي ما قدروش يشريو، حيت حنا في الاول ملي درنا هاد لاشين قلنا غادي نتعاملوا مع ولاد الشعب، غادي نعلموا بنات الشعب وولاد الشعب. فخاصنا انا ملي بغيت نتعلم بشويه ما لقيتش، خاصنا نتعلموا حتى حنا بشويه وباش ما كان. فغادي نبداو نهضروا على لي فونديشن اللي غادي يكونوا شويه رخاص واللي تقدري تستعمليهم وانت كمبتدئه. ما يمكنش تمشي تحطي واحد لاصون دي فون دو تان غاليين وانت يلاه كتعلمي بهم مازال ما عارفاش حتى ديك لا كونتيتي اللي غادي تخدمي بها شنو هي. فنقدروا ناخذوا دي فونديشن اللي غادي يكونوا رخاص زوينين، كاليتي زوينه، او ميم طون ما تخرجش لينا على وجهنا، او ميم طون ما ضرناش حتى في جيبنا. نصاوبوا شي حاجه زوينه، تعابوناو معنا في لاشين. كاينين دي فيديو، كاينين دي زانفورماسيون زوينين. الفيديو هذا غادي يكون زوين ان شاء الله. اول حاجه نقدر نبدا لكم بها هو الفونديشن ديال كيكو. علاش اختاريت لكم هذا الفون دو تان؟ هذا الفون دو تان اللي نقدروا نخدموه للعروسه زوين كيف ما نقدروا نخدموه للانفيتي. هذا كيكو تغطيه عاليه جدا جدا جدا. العيب الوحيد اللي فيه انه ما كايناش عندنا كيكو في المغرب، فاللي بغى كيكو كاينه في سيفورا، كاينه في الايطالي، وكاينه في الاسبان، وبرا في المغرب قليله ما كايناش. نورمالمون هذه حتى هي زوينه كيف ما قلت لكم انا ديما في الفيديوهات ديالي باللي الفون دو تان الا كان فيه الاس بي اف كيعطي داك الفلاش باك. كيكو فيها الاس بي اف 15%. سمحوا لي راه ضربني شويه ديال البرد. الكيكو فيها الاس بي اف 15%، بالحق ما كتعطيش بزاف ديال هذاك الفلاش باك. فالتركيبه ديال كيكو زوينه، فونديشن زوين كيغطي بزاف. انا عندي درجه ناتورال 40 زوينه، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف. المهم فونديشن زوين تقدروا تخدموا به كمبتدئات، والثمن ديالو ما كيطراوش 13 اورو بحال هكا. كيتبعوا فونديشن ديال لوريال. فونديشن ديال لوريال تعطيته عاليه جدا جدا جدا، زوين بالنسبه للناس الدراوش البسطاء اللي باغيين ياخذوا دي فون دو تان و ما قادرينش على دي فون دو تان غاليين. هاد الفون دو تان زوين كيليق بزاف لابو غراس، حقاش كيماتيفي لابو، كينشفها ما كيخليهاش ميدمه. بيان سور حنا كنديرو برايمر قبل من الفون دو تان، كومسا كيشد الفون دو تان كثر وكيطول وما كيتقشرش ولا كيوقعوا فيه عيوب، حيت ديجا دايرين حنا البرايمر ديالنا عاد كنديرو الفون دو تان. هاد الكيكو نورمالمون كنديروه لابو دهنيه ولا البشره المختلطه. بالنسبه لي فون دو تان الناس اللي كيقلبوا على فون دو تان زوين، مارك معروفه وسيرتو ولا خدامه زوينه في المغرب، لي باليت ديالها زوينين، لي هايلايتر ديالها زوينين، لي فونديشن ديالها زوينين، حتى لي كونسيلر ديالها زوينين. هي غوفيليسون حنا كما كنعرفوا كاملين ان غوفيليسون ديال لندن زوينه، كتغطي بزاف بالنسبه للناس اللي باغيين تغطيه فول كافر. غوفيليسون زوينه وما كيفوتش الثمن ديالها واحد 150 درهم، وكتغطي بزاف بالنسبه للمبتدئات اللي باغيين يتعلموا الميك اب. فونديشن زوين فول كافر كيغطي بزاف، ما كيخليش العيوب ديال الوجه يبانوا، و ميم طون ما كيتقشرش وما ما كيخططش. عرفتي ملي كديري داك الفون دو تان وكتشوفي وجهك في المرايه كتلقاه كله ناشف ولا مقشر. غوفيليسون زوينه وما كيتحركش، سيرتو بالنسبه اللي عندها لابو غاص بزاف، يعني وجهها هي باركه وهو وجهها كيتيدم بوحدو كتكون لابو عندها خدامه وهي ما خداماش. هي هذه فونديشن زوين كيغطي بزاف. فريمون انا عجبني غوفيليسون. حتى لو ستيل ديالو داير بحال ان كونسيلر، الشكل ديالو داير بحال اونتي سيرن. ما كيهش بزاف بالنسبه اللي ما كتعرفش لا كونتيتي، حيت كاين اللي ما كيعرفش لا كونتيتي اللي غيحط على الوجه كيولي داير بزاف، فكيهز لك هو بزاف البانسو ديالو وزوين. ما كيتاكسدش بالنسبه للناس اللي كتخاف ان الفون دو تان يقدر يغمق ليها في وجهها ولا يخسر، هو تيربروف ديال الماء وما كيتاكسدش، ما كيوليش لونه مغلوق. باش ما نطولش عليكم كملوا مع لي فون دو تان اللي مازال حنانين على الجيب كما كنقول لكم ديما وزوينين ورخاص. كاين فون دو تان ديال يانا نوان، هذا فونديشن زوين بالنسبه لي زانفيتي، بالنسبه لتولي جور هذا فون دو تان زوين. الثمن ديالو حتى هو ما غاليش، كاملين في الثمن. شي هاد لي فون دو تان كاملين جبت لكم كاملين كيتراوحوا بين 100 درهم حتى 150 درهم، يعني اي واحد يقدر يتعلم بهاد لي فون دو تان. فما يمكنش انت يلاه باغا تعلموا غتاخذي واحد فون دو تان كيسوى 800 ولا 1000 درهم ولا 500 درهم، حرام انك تضيعيه بحال هكاك.
حتى تعلمي في هاد لي فون دو تان وتاخدي القياس ديالك اللي غادي تخدمي به وداكشي. عاد خدي لي فون دو تان غاليين ولا زوينين داك الساعه، حتى هادو زوينين، هادو راه ما خايبينش، غير باش تكونوا عارفين واحد القضيه. هاد لي فون دو تان راه ما خايبينش، غير هما قلال في الثمن، هابطين شويه في الثمن وكيضربوا خدامين زوينين. كاين هاد الفون دو تان يانا نوار كيخدم تو تيب دو بو. غالبا كنخدموا به البشره الدهنيه، كيغطي مزيان، قابل للبناء كما كنقول لكم، يعني تقدر دير طبقه فوق طبقه زوين وما كيتاكسدش وفول كفر. كاين فون دو تان اللي غندويو عليه دابا هو ميلاني. كاين فون دو تان ديال ميلاني، هذا بوغ لي ماريي اللي عندها عرس، عندها خطبه، عندها شي حاجه بالحق شي حاجه خفيفه، يعني دايره شي حاجه في الدار ولا شي حاجه ما غتكونش بزاف ديال لي كاميرا وداكشي. ميلاني تغطيتو عاليه، فون دو تان زوين الصراحه. كاين هذا وكاين لا بودر ديالو، مازال غادي نهضر لكم عليه من بعد في الحلقه ديال لي بودر. كاين هاد الفون دو تان ميلاني كيضرك زوين، ما كيخليش المشاكل كتبان في الوجه، والثمن ديالو حتى هو ما غاليش. باش ما نطولش عليكم بزاف غادي نمشي ندوي لكم، كنجري غنمشيو عند لا بوسيش، حيت لا بوسيش هي انورمال ما هضرناش عليها بزاف. البشره العاديه والبشره الناشفه. البشره العاديه كاين مايبيلين، كاينين جوج ديال مايبيلين، واحد سميتو فيتمي بحال هذا، راه ما عنديش دابا حتى نجيبو نصورو لكم، مكتوب بالخضر، وبحال هاد لا فورم غير هي مكتوبه بالخضر، سميتو فيتمي. هذاك رائع بالنسبه للبشره الناشفه، يعني كنديرو برايمر قبل منها وكنديرو فون دو تان كيبقى تو لي جور، ما كيبقى كنديرو تو لي جور ما كيخسرش. زوين كيضرك بزاف حتى هو. وكاين سوبر ستاي هو هذا اللي عندنا دابا، هذا فول كفر كيضرك بزاف ديال المشاكل، ما كيخليش لنا العيوب في الوجه، وكنقدروا نخدموا به. كنديروه لابو الناشفه بزاف، ولا بغينا نديروه لابو ميكس كنقدروا نديروه غير هنا في لي بوميد، كنقدروا نديروه غير في الحنيكات. اما في لا زون تي كنديروا فون دو تان اللي كيكون مات، يعني كيشف لينا لا زون تي، وهذا كنقدروا نديروه في الحنيكات ولا لي بوميد. هذا كيغطي لينا الوجه وزوين وكيبقى نهار كامل حتى هو ما كيتخطط من حتى حاجه. غنجيكم من الاخر فون دو تان عندنا اللي كيكون حنا على الجيب هو ديرماكول. ديرماكول كما كنعرفوا حنا كاملين ان ديرماكول فون دو تان تغطيه قويه جدا، يعني اللي غادي يقدر يكون اكثر فون دو تان كيغطي في هذه الحلقه بزاف. ان الفون دو تان يقدر كيغطي تاتواج، كيقدر يغطي حنه، يقدر يغطي شي توحيمه مثلا، كيغطي بزاف ديال الحوايج اكونديسيون انه يكون اوريجينال. هاد ديرماكول ملي خرجت ما كانش بزاف في المغرب، كاين وكيل واحد عندهم هنا في المغرب كما كنشوفوا. خديت نقيطه منه ها هي فالفونديشن، انا غادي نسواتشي ليكم في يدي، ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا، ولكن كيغطي بزاف. ها هو الفون دو تان كيغطي هنا بزاف، فتغطيته عاليه وغادي تشوفونا كنخدموا به. هذا الفون دو تان كيغطي تاتواج، كيغطي بزاف ديال المشاكل. العيب الوحيد اللي في هذا الفون دو تان انه كينشف لابو، يعني خاص وجهك يكون ديجا دهني ودهني بزاف، كيكون بزاف باركه وجهك خدام بالعرق كيخرج لي سيبوم. هاد الفون دو تان رائع زوين، واخا تشوفوه بحال هكا صغير فهو راه كيدي بزاف، يعني يقدر يضرب لك حتى 7 شهور حتى العام. فونديشن زوين والثمن ديالو ما غاليش. فون دو تان زوين كيضرك بزاف، ما كيتزعزعش، واتر بروف، تقدري تعومي فيه بيسين بحر ما عندكش مشكل، تقدري ديريه في سواغيكم، تقدري تستعمليه شي ماريي ما عندكش مشكل. بالنسبه للناس اللي عندهم بزاف ديال الاثار حب الشباب اولا سيكاتريس ولا جو سي با شي حاجه في الوجه ما مبرطاك، ديرماكول فونديشن رائع. انا ما كنديرش اشهار ديال شي مارك، غير باش تكونوا عارفين انا كنتعامل معكم بلي فون دو تان اللي يقدروا يخدموكم من هنا لقدام. انا ما كنجيش مع شي مارك نقول لكم هذا زوين حيت مثلا عاطيني ولا جايبين لي فون دو تان قالوا لي هضر لنا عليه ولا شي حاجه. انا كلشي لي فون دو تان اللي عندي كاملين شاريهم، كلشي شي حاجه من عندي انا من جيبي وكنخدم بهم بوغ لي ماريي وبوغ لي انفيتي. فانا ملي درنا هاد لاشين قلنا غادي نتقاسموا فيها كلشي، يعني الخايبه والزوينه. اللي زوينه في شي فون دو تان غنقولوها، واللي خايبه في شي ارتيكل ولا شي برودوي راه غادي نقولوه. هذه هي الحلقه ديالنا ديال لي فون دو تان الخاص، ولكن حنا على الجيب ما غاليينش بزاف، تقدروا تستعملوهم لي ماريي ولا لي زانفيتي. مرحبا بكم برانسيس صالون باي امين. غنخلي لكم لو لين ديالي ديال لاباج انستغرام برانسيس صالون، ديروا جيم وتابوناو. غنخلي لكم لو لين ديال عصام فوتوغراف حتى هو لتحت. ما تنساوش تخليو لنا كومونتير، ديروا لنا جيم عجبكم ولا ما عجبكمش، تخليو لنا لايك ولا ديسلايك. مرحبا بكم في لاشين برانسيس صالون باي امين ولا شين يوتيوب امين ميك اب.